من هنا الطريق إلى مرسى بن مهيدي على الشريط الحدودي الغربي للجزائر، وعلى حواف وادي بوكانون يتبادل الجزائريون والمغاربة التحايا. بالنسبة لي هذه اللحظة هي لحظة تاريخية، خاصة أن زعما عندنا أهل في المغرب. حسيت كأني زعما راني في المغرب بالرغم أني في التراب الجزائري. انا جايين بلعباس باش نروحوا البورسي، ايوا دائما كي نجوا نحبسوا هنايا نشوفوا خواتنا المراركه، زعما عندنا بيناتنا محبة زعما كبيره، سواء الحدود مبلعين، زعما هذه قضية تاع دوله. إذا كانت السياسة تقف رادعا لفتح الحدود، فإن من الشعبين من يريد ذلك. عندنا la famille تاعنا لهنا، ان شاء الله يا ربي كما قال لك يفتحوا لنا الحدود، pourquoi pas الواحد يولي يروح بالطوموبيل تاعو ويجي خير مني. احنا شعب ماناش contre، mais ما تبقاش تعرف est-ce que زعما positif، est-ce que حاجة négative، ça dépend، يبقى دروك problème تاع دولة ماشي تاعنا. أماني البعض بفتح الحدود تبقى معلقة بضمانات تقدم على طاولة السياسة، سياسة يرى مراقبون أن طرفيها لا يتفقان، لتتحول الآمال إلى سراب.